السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. وكما كتشوفوا معنا الجولة اليوم غتكون في السوق. هنا غنشوفوا حوايج جداد، حوايج قدام، الخضرة، الاثمنه، السيكان والحوايج المستعملين ديال برا وكلشي في هذا الفيديو. داكشي علاش تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وديروا معكم abonner و like وما تزابيوش. والله بسم الله نبداو الجولة ديالنا. وما يمكنش نجيو للسوق وما ناخدوش طيبو هاري نشدو به الطريق ديالنا. هنا خديت 3 درهم ديال الحمص وغنمشيو نشدو الطريق للبار. وشوفوا معايا هاد الكساوي اللي غير ب 20 درهم. بالنسبة للبنات اللي ما تيديروش الزيف كاين عندهم le choix بزاف. هاد la veste غير ب 15 درهم خديتها، حمقاتني وتصلحي تلبسيها حتى مع الزيف. وكاع هاد les robes اللي صورت لكم هنا غير ب 20 درهم. شوف هاد la robe soirée حتى هي ب 20 درهم، وهاد la jupe رطيطبه حتى هي ب 20 درهم. نزل هانية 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 يا خويا وإلا كان عندك الخاطر العزيل غتلقاي بياسات واعرين. دابا غندوزو نشوفو السيكان اللي شفت اللي واعرين ما يمكنش. كاين منهم اللي ديال كل نهار وكاين اللي ديال les soirées. وطبعا هاد السيكان ما تتلقايش بحالهم في القيصريات، جوده عالية وحتى الثمن مزيان بالنسبة للطالبات ولا اللي ما خداماتش. لقيت هاد البزيطمات وكاينين السيكان كبار، وهاد ال sac ديال الجين حمقني زوين بزاف. لقيت هذا ديال les soirées brillant وعنده سلسلة في ال doré. كاين هاد ال sac ديال الجلد، هذا كبير شوية، هذا حتى هو ديال les soirées. الصراحة انا عجبني كلشي، ما كرهتش ناخذ كلشي، mais bon خديت غير اللي نحتاج. هاد ال sac البيض حتى هو زويون حمقني، تيتحزم من القدام. voilà هادي هي البوتيك ديالنا. اليوم لقيت سيكان بزاف داخلين زوينين صراحة، انواع واشكال وكاملين qualité زوينة. عارفين السيكان ديال برا ماشي هما اللي تيكونوا هنا في القيصريات، تلقاي qualité واعرة. طبعا هاد الشكل ديال السيكان vintage ماشي كلشي تيعجبو، mais كاينين الناس ديالو صراحة انا ما خديتوش. هذا ديال فالنتينو حمقني ما خديتوش، ولكن ندمت عليه بزاف الصراحة، واعر و d'origine. الا بغيتي تاخدي غتاخديه بثمن، mais ما بقاوليش الفلوس. تندير معكم فيديو ديال المشتريات اللي خديت من هنا. اسمح لي اخويا، اسمح لي. شوفوا هاد ال cute حمقني. وطبعا فيما مشيتي غتلقى في السوق الفاكهة جميع الاشكال والانواع. الصراحة تيعجبوني انا نبقى نشوف غير هاد الالوان مختلفين، واخا ما ناخذ والو، غير هاد الالوان والروايح والاشكال مختلفين. ما عرفتش واش غتفهموني ولا لا، mais bon. وضروري ضربت الدويره عند العطار، خديت عشوب ديال الشعر. والصراحة هاد العطار صراحة ظريف بزاف وتعامل معايا، ملي شافني تنصور بقى تيقول لي الاسماء ديال كل حاجة، شي لعيبات غابرين. صراحة كان gentil بزاف. صراحة في السوق الناس يكونوا متعاونين وظريفين صراحة. بازي على هادي. هادو لوينات زوينين. هذا الكركادي. الكركادي. وهذا اللي حدا شنو هو؟ قص الهندي. قص شاري بالقرعة. عبد العزيز حاجة فاديانا. هذا هو عبد العزيز هذا. هانا. هذه راه كان بالبيع راه كان راجل. خرجت من عرض العطار وانا غادا لدابا البال اخر. نشري لك اليوم. لا غنشري الحم 148 كبير. ولقيت في طريقي الخضرة، غادي نشوفوا شوية ديال الخضرة وعاد نكملوا البال. هنا عند ال dessert حشمت ما قدرتش نصور، صورت هاد شوية. شوفوا معايا هنا هاد الديكورات زويونين، ولو وصلتوا حتى لهنا ديروا معكم متابعه و like وشاركوا الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا. ما عندك تجربه ليا خويا. وطبعا كاينه تا بلاصة اللي فيها اللعاب ديال الدراري الصغار وحتى الكبار حتى هما. انا حمقوني هادو. شوف هاد الفيل الموف شحال زوين، يصلحوا للكبار حتى للصغار. وكاين حتى هاد الارنوب هذا اللي ضارب لك ال complet، هذا ماشي ارنوب، هذا راه مستر ارنوب، كان بشي 60 درهم. وهاد السبرديلات حمقوني d'origine، وحده تنسيك في الاخرى. كيلو البقرة غير 400. ولقيت هادي ما عرفتش علاش كتليق، المهم صورتها. انا غادي نعطي خويا ودابا غادي ندوزو للسبيبطات وصنيدلات ديال الدراري الصغار، cute كيحمقوا و qualité ما نقولش ليكم. وطبعا والاهم هما الاثمنه مناسبة. وصراحة كاينين هنايا، لقيت Zara، لقيت Primark، لقيت شوف هاد البانطوفه شحال cute. صراحة سبيبطات الصغار حمقوني وارين، صنداله Zara، les bottes، كاينين سبرديلات، المهم كلشي غزال كلشي زوين. بالاخص هادو ديال البنيتات يكونوا cute، فيهم الرسومات فيهم اللعيبات يكونوا cute، كيحمقوا الصراحة. وما كتلقايش بحالهم في الجديد في القيصريه، الا بغيتي تاخديهم ما تتلقايش بهاد ال qualité هادي وبهاد ال décoration صراحة. وعجبوني هاد les tasses و les sous-tasses، كاينين صراحة ميانات زوينين. عجبوني انا هاد les tasses ال marron، ولكن ما بغاش يصيب معايا الثمن، بقيت تنضرب معاه. وإلا وصلتي حتى لهنا ما تنساوش ديروا لي j'aime و commentaire وشاركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد. Yes.